السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب. طبعا اليوم أقدم لكم مفاجأة كلش حلوة، وإن شاء الله يعني راح تعجبكم. 540 صوت، 540 صوت. البرنامج الأورج، رفعت جميع الأصوات اللي عندي، كل الأصوات اللي عندي رفعتهن، 540 صوت. والصراحة يعني تعبني كلش بين ما نقلت يعني الأصوات، خليتهن بالحافظة الخاصة مالتهن، يعني كل حافظة وبيها الأصوات مالاتها. مثلا أصوات الناي، أصوات الناي بوحد، مثلا أصوات المعزوفات لوحدهن، أصوات ال string مثلا لوحدهن، أصوات الكمان لوحدهن. فتعبني وتأخرت بين كلش هواي، وإن شاء الله كملتهن أنا ورفعتهن على اليوتيوب. فأنت يعني حتى إذا تعرف شلون تستخرجهن وتعرف وين تنقلهن بيا حافظة، تابع الفيديو وياي، لأن راح تستفاد كم معلومة من الأصوات، لأن أكو بيهن مشابهات. فأنت حسبالك نفس الأصوات وتمسحهن. نصيحة ترى لا تمسح أي صوت، أي صوت لا تمسحه، حتى إذا مشابهات لا تمسحه. ترى أكو بيهن فرق بس أنت ما راح تحس بيه. فنصيحة إلك لا تمسح أي صوت، تابع الفيديو وياي. اكو بعض الأجهزة تستخرج الملفات بدون برنامج فك الضغط، يعني بدون ما تنزل برنامج فك الضغط، واكو بي أجهزة إلا تنزل برنامج فك الضغط يلا تقدر تستخرج الملفات. المهم، اللي ما عنده برنامج فك ضغط الملفات، تدخل على سوق بلاي، اكتب برنامج فك ضغط الملفات، راح يطلع عندك هذا البرنامج، تنزله، او حتى اذا غير برنامج. المهم بس اهم شي هذا، تدخل عليه، تروح لكلمة ال download، اي شي منزله تلقاه بكلمة ال download. تدخل على هاي الكلمة اللي نزلت بيها الملفات مال الأصوات، تدخل عليها، راح يطلع عندك هنا جميع الحافظات مال الأصوات، كل حافظة اسمها وبيها الأصوات مالاتها. عندك أول شي أصوات فور أتيلي، أصوات 62، أصوات المعزوفات، أصوات جميع المعزوفات، أي معزوفة، أصوات كردية منوعة، أصوات منوعة. هذن اللي مكتوبة بس أصوات منوعة، هاي الحافظة أعتقد بيها 130 صوت لو 120. المهم عندك هنا أصوات ناي، أصوات الباقلم، أصوات البالبان، أصوات ال brass، أصوات البيانو. تابع الفيديو وياي. أصوات التار، عندك هنا أصوات الخشبة الكاسور، أصوات الزنبور. الزنبور أيضا بها أعتقد لو طبلة لو الخشبة مال الزنبور. وعندك هنا الطبلة والصفارة مال هاي الحكم، ما أعرف شنو، مال الهورنات. المهم أصوات السورية، الأصوات المصرية، أصوات الشعبية، الأصوات الكردية، أصوات المزمار، يعني هواي أصوات كلش حلوة. هنا الربابة، الشبابة، شاكوهاشي، اليرقول، أصوات الزمر، الزور، الزوري، الزورنا، المجوز، أصوات الساز، أصوات الساكس، أصوات السانتور، أصوات ال string، أصوات العود، أصوات الفلوت وأصوات الفلوتر، أصوات الفولون، أصوات القانون، أصوات الكارمون، وأصوات الكمان، وأصوات الكوردن. وعندك هاي الأصوات الكهربائية، أصوات الجيتار وأصوات السيتار والإلكترو والإلكتروم، هاي أصوات كهربائية. وعندك هاي أصوات موس، اكو بهن يعني موس، يعني أصوات هذني مال ناي، أصوات ناي منوع، أصوات ناي أبان، وأصوات ناي كساب. آخر حافظة. هسه مثلا أنت تريد تستخرج أول حافظة مال الأصوات، هاي اللي مكتوبة فور أتيلي، مثلا تريد تستخرجها، تدوس عليها دوسة واحدة، تنطي عرض، هاي اللي مكتوبة عرض، تدوس عليها، تدوس هنا على هاي الحافظة اللي جاي أشر عليها، تدوس هنا على هاي الحافظة اللي جاي أشر عليها، تدوس على هذا السهم، هذا اللي جاي أشر عليه السهم، هذا السهم أيضا تدوس عليه. تروح تدور على حافظة الأورج، هاي حافظة الأورج اللي مكتوبة بالإنجليزي، تدخل عليها. أول كلمة اللي مكتوبة instrument، هاي الحافظة خاصة بالأصوات، هاي اللي مكتوبة instrument خاصة بالأصوات، هاي الحافظة تدخل عليها، تدوس على هذا السهم على مود تستخرج الحافظة مال الأصوات. تدوس على هذا السهم، راح يطلع عندك استخراج. هنا أنا موجودات عندي فيطلع استبدال، أعوفهن. الخطوة الثانية نفس الخطوة الأولى اللي سويناها. مثلا تريد تستخرج الملفات مال الأصوات الثانية، تدوس عليها. تنطي عرض، تدوس هنا على هاي الحافظة، تدوس على هذا السهم، هذا السهم أيضا، تدخل على حافظة الأورج. هاي الحافظة أول كلمة اللي مكتوبة instrument، خاصة بالأصوات. هاي الحافظة تدوس على هذا السهم، هذا اللي جاي أشر عليه، راح يطلع عندك استخراج الحافظة هنا مال الأصوات. أنا موجودات عندي فيطلع استبدال. باقي الخطوات كلهن نفس الشي، كلهن تسوي نفس الخطوات اللي سويتهن بالبداية، تستخرج الحافظات واحدة ورا الثانية. بعد ما استخرجت الأصوات كلهن، تدخل على برنامج الأورج. هسه مثلا تريد تضيف الأصوات، تقلب بهذا السهم، هذا السهم اللي جاي أشر عليه، تقلب بهذا السهم راح تطلع عندك هاي الكلمة اللي مكتوبة list بالأجنبي. هاي الكلمة اللي مكتوبة list تدوس عليها، تدوس على علامة الموسيقى، أي علامة مال الموسيقى من هذني، أي علامة مال الموسيقى تدوس عليها. نفس ما قلت لكم، تدوس على علامة الموسيقى راح يطلع عندك جميع الحافظات هنا مال الأصوات، راح يطلعن اللي استخرجتهن ونقلتهن بالحافظة اللي مكتوبة instrument اللي قلت لكم قبل شوية عليها. راح تلقاهن هنا الأصوات، كل حافظة اسمها وبيها الأصوات مالاتها. هاي عندك هنا أصوات فور أتيلي، هنا أصوات 62، أصوات المعزوفات. هاي هنا أصوات المعزوفة الباخرة الوحتن، وهنا يعني هذني اللي مكتوبة أصوات معزوفة الباخرة، هذني خاصات بس المعزوفة الباخرة، وأيضا المعزوفة العراقية، أي معزوفة بدك تريد تعزفها. هذا أصوات brass ال solo 800. وطبعا أكو صوت اسمه صوت إنذار، هواي شباب يردونه، هذا الصوت أول واحد اللي مكتوب إنذار. المهم هاي عندك هنا أصوات أورشايد 2، مال الأول والثاني مال باخرة. هذا اللي مكتوب jump أيضا هو اسمه صوت أورشايد. عندك هنا هذا صوت روجز. هاي أصوات كلها مال معزوفة الباخرة. أحسن صوت بيهن أنا عندي هنا بهذني هذا الصوت اللي مكتوب دوستهال، وهذا الصوت الأخير، هذني أحسن أصوات عندي بالمعزوفة كلها مال الباخرة. فالمهم ولو هن كلهن حلوات، نفس ما قلت لكم. طبعا اكو بيهن اصوات مشابهات، مثلا هسه هذا اللي مكتوب اورشايد، هذا الصوت مثلا اورشايد، نضيف الصوت الثاني اللي مكتوب اورشايد، هذا الصوت الثاني. هذا اورشايد الصوت الاول وهذا اورشايد الصوت الثاني. شوف الفرق بيناتهم باوع. شوف الصوت الثاني، شوف الفرق البينات. يعني هسه أنا جاي أحس بيهن أكو الصوت الأول بشيء، يعني شلون النعومة البيه، هذا الصوت شوي أضخم من عنده الصوت الثاني. شوف الصوت الثاني، العفو الصوت الأول هذا. فأنا نفس ما نصحتكم لا تمسح الأصوات، وانت بعد ظلت يمك بكيفك. أنا اللي علي نصحتكم قلت لكم لا تمسح الأصوات. وبالنسبة يعني مثلا اللي ما يعرف يضيف ال set، وبالنسبة بعد الشرح خلص، بس هذا يعني إضافي، اللي ما يعرف يضيف ال set، هاي كلمة اللي مكتوبة set بالإنجليزي، تدوس على هاي الحافظة، تدوس على السهم، تروح لحافظة ال download اللي نزلت بيها ال set، تدوس عليها راح تلقى ال set هنا، تدوس عليه ينضاف عندك. والإيقاع تدوس على هاي اللي مكتوبة list، علامة الزائد، هاي اللي السهم هذا، السهم هذا أيضا، تروح لحافظة ال download اللي نزلت بها الإيقاعات. أي شيء منزله إيقاع لو صوت تلقاه بحافظة ال download، لو set تلقاه بحافظة ال download. وإذا كنت منزله وناقله بغير حافظة، تروح للحافظة اللي ناقل بيها ال set لو الإيقاع لو الصوت، تلقاهن بيها، تدوس عليه وينضاف عندك. فأتمنى الأصوات يعجبكم إن شاء الله. تحياتي لكم، حمزة أورج، bye.